فاجأت الفنانة والراقصة المصرية فيفا عبدو متابعيها على الانستغرام بإطلالة جديدة ظهرت فيها بلون صاخب وبلوك صاخب. فقد ظهرت فيفي عبدو بمكياج صاخب ارتكز على الألوان الغامقة وبدت بطلاء شفاه غامق باللون البني ورسمة عين كشفت عن جمال عيونها. وارتدت فيفي بلوزة سوداء حيث اعتمدت في هذه الإطلالة على الألوان الغامقة على عكس ما تظهر به في كثير من الأحيان. المشاهد تيب. قبل ما تخرجوا ما تنسوش تابوناو في لاشين يوتيوب وبارتاجيو الفيديو مع أصحابكم في مواقع التواصل الاجتماعي وما تنسوش ديروا جيم.